السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد في هذه القناة ديالي لو فرونسي افيك عمر لتعلم اللغة الفرنسية. ابتداء من اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا شي فيديوهات على لا غرامير فرونسيز، يعني شنو هما الافعال اللي هما اساسيين، كيفاش كنصرفوهم، كيفاش ممكن نهضروا، كيفاش ممكن نكتبوا. وهنا بغيت نتفادى ديك القضيه ديال نعطي القواعد ديريكت، لان القواعد اصلا كتعطاو اون كلاس ولكن ما كيجيبوا حتى نتيجه. هنا غادي نحاولوا ندرسوا بزاف ديال القواعد، وغنبداو من الاول عن طريق حوارات كما كتشوفوا قدامكم دابا. اليا ان ديالوج، هاد الحوارات هادو غتستافدوا منهم كل نهار، كتكون قاعده غير كتكون في داك لو ديالوج بوحدها، ومنها كتستافدوا كلمات، ومنها كتستافدوا جمل، ومنها كتستافدوا شنو غتقولوا ترجمه، ومنها كتستافدوا شي كلمات في داك السياق اللي تقالت فيه، يعني بزاف ديال الحوايج في نفس الوقت. ومنها كتركبوا بطبيعه الحال الجمل اللي هي بسيطه والجمل اللي هي مركبه. اذا بلا ما نطول عليكم، الى عجبكم هذا الفيديو هذا ابوناو في الشين ديالي ونبداو على بركه الله. عندكم هنا dans une cité universitaire، dans une cité universitaire، في الحي الجامعي، في الحي الجامعي، الحي سيتي يونيفرسيتير جامعي، dans une cité universitaire. وغير باش نذكركم باش تمشيو معايا في الخط الدرس ديال اليوم على لو فيرب اتر، كيفاش كنصرفوا لو فيرب اتر، كيفاش كنستعملوه، شنو هو المعنى ديالو، في اي حالات كنستعملوه. هنا غادي الشيء كله غادي نشوفوه في هذا الديالوج ان شاء الله ديال اليوم هذا. نتوكلوا على الله. عندكم هنا لي بيرسوناج كي بارل، و لي بيرسون كي بارل يعني الناس اللي كيهضروا. عندنا لويز اي بيير، هما غالبا كيقراو في الجامعه، لان هنا واحد الديالوج اللي غيكون في الحي الجامعي بيناتهم، بين هاد الجوج. هذا لويز سي اون في و بيير سي ان غارسون. الاول اللي غيبدا غيقول بونجور، اللي هو دونك لويز غتبدا غتقول بونجور مرحبا ولا صباح الخير. اسكو بنوا اي لا، اسكو بنوا اي لا، واش بنوا يعني واحد الدري اخر، واش بنوا كاين هنا، واش بنوا كاين هنا. هنا عندكم لو فيرب اتر، ها هو داكوغ. واش كاين يعني هنا لو فيرب اتر هو الفعل ديال الكينونه. الا بغيتي تقول لشي واحد واش كاين فلان تما، كتقول له اسكو سيت بيرسون اي لا، اسكو بنوا اي لا، اسكو احمد اي لا، اسكو فاطمه اي لا، ايتترا. اسكو بنوا اي لا. هنا عندكم لو فيرب اتر او بريزون دو لانديكاتيف. الجواب ديالو حتى هو كان نون il n'est pas là، يعني لا ما كاينش هنا. لا، إنه ليس هنا. إنه هنا il est là، إنه ليس هنا il n'est pas là. il n'est pas là، إنه ليس هنا. il est à l'infirmerie، il est à l'infirmerie، إنه في المستوصف، إنه في المستوصف. il est à l'infirmerie. دونك هنا هذه il هو الفاعل السوجي، لأن كما كتعرفوا في اللغة الفرنسية ديما كنبداو بالفاعل. دونك هنا كنقولوا il est à l'infirmerie، إنه في المستوصف. أحمد est à l'infirmerie، أحمد في المستوصف. فاطمة est à l'infirmerie، فاطمة في المستوصف، يعني توجد هناك. هذا هو المعنى الأول ديال لو فيرب اتر. هنا كنصرفوه او بريزون دو لانديكاتيف، يعني باش نهضروا على الحاضر. جو كخوا، أظن، يعني أظن أنه في المستوصف. Je crois qu'il est à l'infirmerie. Très bien. Ah bon, il est malade. دونك كما لاحظتوا معايا في هاد الجمل الاولين استعملنا لو فيرب اتر باش نسولوا على البلاصه ديال شي واحد، وباش نجاوبوا نقولوا راه كاين في ديك البلاصه ولا ما فيهاش. باش نسولوا كنقولوا اسكو احمد اي لا، واش كاين تما، واش كاين هنا. اسكو احمد يتيسي، واش كاين هنا. اسكو احمد اي لا، واش كاين تما. وباش كنجاوبوا كنقول يا اما الي لا كاين تما، ولا الي ايسي كاين هنا، ولا il n'est pas là ما كاينش هنا. وإلا بغينا نسميو كنقولوها فين كاين الي ا، كنزيدو عليها هاد لا بريبوزيسيون ا. الي ا ضروري. انه في، كنزيدو ديك في هنا المعنى ديالها ا. الي ان انفيرموري جو كخوا. ا بون الي مالاد، هنا سي اون كيسيون. الي مالاد واش مريض، واش مريض. دونك هنا لو فيرب ات كنستعملو باش نسولو ثانيا على الحاله ديال الانسان، واش مريض، واش صحيح، واش طويل، واش قصير، واش ابيض، واش كحل. الحاله ديالو يعني في كل مره كنبغيو نسولو على الحاله ديالو كي دايره. هنا ممكن نستعملو لو فيرب اتر وكنقولو il est malade،
il est long, il est petit, il est grand, etc. يعني كيجي مورا être كيجي موراه ان ادجيكتيف كتجي موراه صفه كنقول واش مريض واش صحيح واش طويل واش قصير واش ابيض واش كحل كما قلت لكم الى اخره. دونك ممكن نستعملوا لو فيرب اتر باش نطرحوا السؤال على الحاله ديال الانسان. كنقولوا مثلا الي مالاد، ولا كنرجعوا مثلا بحال هنا في الاول عندكم نقولوا اسكيلي مالاد واش مريض، ولا نسولوا نقولوا ديريكتومون الي مالاد وكنديروا موراها بوين دانتيروغاسيون. تري بيان. بيير غيجاوب غيقول وي نعم إلي مالاد إنه مريض، إنه مريض. كتشوفوا هنا نفس الجملة غير هنا زدنا بوان دانتروغاسيون وكنبدلو حتى الصوت إلي مالاد بحال كنسولو. هنا لا، جاوبنا كنقولو إلي مالاد إنه مريض، إنه الحالة ديالو إنه مريض إلي مالاد، إلي مالاد. لأن في لو فيرب إتر ملي كنصرفوه بريزون كيعطيني جو سوي، tu es، il est، nous sommes، vous êtes، ils sont. هنا ديما كنهضروا على الغائب، داكشي علاش كنصرفوه هنا في اي او اس تي. جو سوي، tu es، او اس، il est، او اس تي، nous sommes، vous êtes، ils sont. نرجعوا للحوار ديالنا. وي il est malade، fatigué، déprimé. دونك هنا تبع لو فيرب اتر، تبعو ماشي غير بادجيكتيف واحد، بثلاثه ديال لي زادجيكتيف اللي كيهضروا على الحاله ديال داك الانسان. نعم انه مريض، متعب ومكتئب. مريض، متعب، مكتئب. il est malade، fatigué، déprimé. من باعتبار هذه الحلقه تسولو هنا تقول له كيسكي لا، كيسكي لا شنو عنده، كيسكي لا شنو عنده. هاد يعني هاد اسكو، هاد اسكو ديما كاينه في السؤال، داكوغ فيها لو فيرب اتر وهي واحد لا ستركتور اللي ديما كاينه، ديما اسكو. اسك الوغ هنا كنقولوا كيسكي لا، ملي كتقول شي واحد كيسكي لا يعني شنو عنده، كيسكي لا عنده. هنا عندنا لو فيرب افواغ غنهضروا عليه بوحدو مره اخرى، داكوغ. نركزوا دابا على لو فيرب اتر. كيسكي لا شنو عنده، إلا دي بروبليم عنده مشاكل، إلا دي بروبليم. فاطمة ا دي بروبليم، فاطمة عندها مشاكل. جي دي بروبليم، أنا عندي مشاكل. إلا دي بروبليم هو عنده مشاكل، عنده. دونك إلا لاحظتوا هنا الفرق بسيط، اتر كنهضروا على الحالة ديال الإنسان، وافوار كنقولوا شنو كاين عند الإنسان، عنده شي مشكل، عنده شي حاجة، داكوغ. داكشي علاش في العربية كنقولوا اتر فعل ديال الكينونة، الإنسان ككائن الحالة ديالو إلى آخره. وافوار كنسموه الفعل الملكيه، شنو عنده، شنو كيملك الى اخره. نكملوا. دي بروبليم افيك لي فام، قالت لي قال لي اييه شي مشاكل مع العيالات. دي بروبليم افيك لي فام، مشاكل مع النساء. لويس قالت ليه افيك لي فام. الوغ الي امورو يعني مع العيالات، عاودتها يعني باستغراب. اذا الوغ il est amoureux. دونك هنا لو فيرب اتر ثاني زائد ادجي adjectif. إنه عاشق يعني كيبغي شي وحده. il est amoureux، إنه عاشق. il est amoureux. بطبيعة الحال هنا كاين علامة تعجب لأن ما متأكداش من هاد الهضرة هادي. بنوا amoureux peut-être، قال لها بنوا amoureux هو عاشق، ربما إنه ما كيهضروا عليه ولكن ما متأكدينش لحد الآن. لويس ثاني غتهضر تقول له les hommes ils sont vraiment compliqués. ils شكون les hommes مالهم ils sont إنهم حقا vraiment compliqués، إنهم حقا معقدين. الرجال الرجال إنهم ils sont ديما الحالة ديالهم كنهضروا على الحالة ديال مالهم، إنهم حقا معقدون. point d'exclamation. ils ont toujours des problèmes. ils ont ils على ما كنهضروا ديما كنهضروا على لي زوم. ils ont هنا رجعنا لو فيرب افوار. عندهم شنو عندهم، عندهم ديما مشاكل. ils ont toujours des problèmes. ils ont toujours des problèmes. عندهم ديما المشاكل. très bien. Pierre mais pas du tout. قال لها لا ماشي هادشي، لا ماشي هادشي. مي با دو تو يعني لا علاقه هادشي اللي قلتي بهادشي اللي كنهضروا عليه. لي زوم الرجال ليسوا، هنا كنزيدو نو با باش نديرو النفي.
الا قلنا لي زوم سون كومبليكي يعني الرجال معقدين كما شفنا من قبل، ولكن الا قلنا نو سون با ليسوا هنا درنا سون حيت لو بلوريال لو فيرب اتر مصرف او بريزون دو لانديكاتيف، ولكن كيهضر على بزاف ديال الناس لي زوم لو بلوريال جو سوي قلنا tu es il est nous sommes vous êtes ils sont les hommes ne sont pas compliqués يعني قال لها لا رجال ليسوا معقدين كما كيبان لك انت. لويز شنو قالت ليه ثاني؟ قالت ليه فريمون حقا زعما قالت ليه زعما بون او سون رافائيل بيرترون. هنا ثاني كنسولوا على المكان فين او كنسولوا على المكان فين هما يعني فين كاينين. هنا لو فيرب اتر فين كاينين رافائيل و بيرترون او سون رافائيل و بيرترون. الا بغينا نسولوا على واحد كنقولوا اويي رافائيل ولا اويي بيرترون ولا اويي فلان ولا اويي فلانه داكور باش نسولوا على البلاصه فين كاين. ملي كيكونوا كثار كنديروا السون حيت هذاك لو بلوريال الجمع او سون رافائيل اي بيرترون فين كاينين. هنا بوين دانتيروغاسيون. بيير شنو قال لها؟ قال لها جون سي با جو نو سي با لا اعلم ما عرفتش. جو نو سي با لا اعلم ما عرفتش. ils ne sont pas là انهم تاني هما انهم ليسوا هنا. واش كاين ولا ما كاينش؟ انهم ils ne sont pas ليسوا هنا. انهم ils ليسوا ne sont pas là ils ne sont pas là انهم ليسوا هنا يعني الحاله ديالهم واش هما حاضرين ولا غايبين. il est présent كاينين ils sont présents كاينين ils sont absents غايبين ما كاينينش. يعني ديما كنهضروا على الحاله هنا. تري بيان. عندكم هنا كيلكو مينوت بلو طا يعني بعد شي دقائق رافائيل بيرترون ها هما اللي هذوك اللي سولات عليهم جاو. واحد فيهم هضروا قال لهم جو سوي ديزولي. عندنا ديما لو فيرب اتر انا اسف جو سوي ديزولي. هنا عندكم ثاني ادجيكتيف انا اسف انا اسف يعني الا ترجمناها حرفيا انا اكون اسف. لا كنهضر على الحاله ديالي انا اكون اسف ولكن في العربيه كنقولوا انا اسف داكور. اوني اون روتار. هنا ثاني واحد الشكل اخر اوني اون روتار. اوني هاد اون داير بحال إل المعنى ديالو يعني لي فيرب اللي كيجيو مورا كيتصرفوا بحال إل. اوني اون غوطا ولكن كيرجع على جميع الناس. ملي كنقولوا اوني يعني نقدر نكون انا انت هو الاخرين كلنا الى اخره. اوني اون غوطا نحن متاخرين ولا كنا متاخرين. اوني اون غوطا اوني اون غوطا. دونك هنا واخا كاينه اي ولكن راه المعنى ديال الجمع لان قلت لكم اون كيرجع على كل شيء كيرجع على اي واحد ممكن يكون مفرد ولا جمع ولا مذكر ولا مؤنث ولا اي حاجه ولكن التصريف ديال الفيرب اللي كيجي موراه بحال صرفتيه في إل ولكن المعنى ديالو كيعني توت لي بيرسون كلشي. يقدر تكون وحده تقدر تكون 1000. اوني اون غوتار اننا متاخرون. اننا نكون متاخرين. اننا نكون متاخرين. حنا معطلين كنا معطلين اوني اون غوتار. تري بيان. لويز غاجاوبهم سي نورمال سي نورمال. هنا تاني لو فيرب اتر مع لادجيكتيف نورمال. هذا طبيعي يعني هادشي اللي درتو هذا طبيعي سي نورمال. vous êtes toujours en retard. هنا تاني صرفنا لو فيرب اتر في فو. الى حطوا راه كل مره كنصرفوه في واحد لا بيرسون وكتستافدوا من هاد الجمل هادو ومن التصريف في نفس الوقت ومن الاستعمال ديال لو فيرب اتر. سي نورمال vous êtes toujours en retard. قلت لهم هذا طبيعي انكم دائما متاخرين. انكم vous êtes دائما toujours en retard دائما متاخرين. واو دونك vous êtes toujours en retard. انكم دائما الا بغينا نترجموها هنا حرفيا عطينا انكم دائما في تاخر. انكم دائما في تاخر. دونك هنا الا بغيت تقول لشي واحد انا معطل غتقول له جو سوي اون روتار. كتقول له انت معطل كتقول له توي اون روتار. هو الي اون روتار. نو سوم اون روتار حنا معطلين. vous êtes en retard نتوما معطلين. ils sont en retard هما معطلين. رافائيل غيجاوب اي توا وانت بيان سور يعني بطبيعه الحال بيان سور. هنا كنقولوا نديروا شابو على سور على او باش نفرقوا على ديك سور اللي هي على. هنا هذا سي ان فيرب لاصق كنقولوا بيان سور. وانت بطبيعه الحال بيان سور tu y es toujours à l'heure. يعني هادو صحاب كيهضروا بيناتهم. يعني هنا قال لي رافائيل وانت ولا
أنتي كيهضر مع هاد لويز أنتي بيان سور tu y es toujours à l'heure. أنتي دائما في الوقت. أنتي دائما في الوقت يعني كتجي ديما في الوقت. tu y es toujours à l'heure. tu y es toujours à l'heure. أنت ديما ولا أنتي ديما في الوقت. بطبيعة الحال لويز غادي تجاوب وغتقول ليه moi je suis toujours أنا je suis toujours en avance quand j'ai un rendez-vous. يعني أنا دائما كنجي بكري. je suis toujours en avance يعني كنسبق الوقت. أنا كنسبق الوقت. أنا دائما toujours كنسبق الوقت. je suis toujours en avance. هذا هو المعنى ديالها. je suis toujours en avance quand عندما quand جي ملي كيكون عندي. شفتوا هنا رجعنا لافوار. ملي كيكون عندي شنو؟ ملي كيكون عندي ان رونديفو. يعني قلت لهم انا كنجي ديما قبل ملي كيكون عندي رونديفو. جو سوي توجور انا دائما اون افونس يعني كنسبق. عندما كون جي ملي كيكون عندي ان رونديفو. بون حسنا بحال قلنا حسنا نطيب بالعربيه. vous avez les gâteaux. واش عندكم لي gâteaux؟ vous avez هنا عندكم لو فيرب avoir. واش عندكم لي gâteaux pour la fête. يعني واش عندكم لي gâteaux pour la fête. هل عندكم الحلويات من اجل الحفله pour la fête. vous avez les gâteaux pour la fête. واش عندكم الحلويات للحفله؟ بيرتون غيجاوب يقول لها وي فوالا. ها هما زعما وهي كتشوف فيهم. on a aussi عندنا avoir عندنا لو فان اللي هو كان كتعرفوا لو فان اللي كيشربوه النصارى داكوغ. هو يعني تقاليد عندهم شغلهم هذاك. on a aussi le vin et les jus de fruits. عندنا ايضا ولا عندنا ايضا on a le verbe avoir يعني الملكيه شي حاجه عندهم. on a aussi عندنا ايضا لو فان هو الكحول وعندنا العواصر ديال الفواكه. اي لي جو دو فروي. عندنا هنا بلوريال جمع يعني العواصر ماشي غير عصير واحد. اي لي جو دو فروي العواصر ديال الفواكه. ما كنقولوش هنا جوس ماشي بحال نقول كنقولوا جوس. هنا كنقولوا لي جو دو فروي يعني العواصر ديال الفواكه. هنا كنوصلوا لافان ديال الفيديو ديالنا. الا عجبكم هذا الفيديو هذا شجعوني ندير فيديوهات اخرين بنفس الطريقه. ونتلاقاو ان شاء الله المره الجايه مع لو فيرب افوار في واحد ديالوج جديد. الله يعاونكم.